بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، أتحدث لكم اليوم وكلي حزن وأسى على ما حدث في تونس منذ أسبوع إثر اغتيال الشهيد محمد البراهمي والأحداث المأساوية التي شهدتها ولاية القصرين وجبل الشعامبي يوم أمس، حيث تم قتل وذبح 9 جنود من قوات جيشنا الوطني الباسل على يد مجموعة من الوحوش، مجموعة من الخونة، على يد عصابة أرسلت من وراء البحار لكي تبث الموت، تزرع الموت في تونس أثناء شهر رمضان الفضيل، لكي تيتم عائلات بأكملها وتزهق النفس التي قال عنها الله سبحانه وتعالى: لزوال الدنيا كلها أهون عنده من قتل نفس بغير حق. لزوال الدنيا بأسرها أهون عند الله من قتل نفس بغير حق، ودم مسلم واحد أهون عند الله من حرمة هدم الكعبة. قال سبحانه وتعالى: من قتل نفسا بغير حق أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. هذه حرمة النفس في الإسلام، في ديننا الحنيف. وقال سبحانه وتعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ولعنه وأعد له عذابا عظيما. إذا كانت حرمة النفس في الإسلام وعند الله بهذه الدرجة لتكون أهون لله سبحانه وتعالى من فناء الدنيا كلها، من فناء الدنيا كلها، وأهون عند الله سبحانه وتعالى من هدم الكعبة الشريفة، فكيف نفسر ما يحدث الآن في تونس؟ كيف نفسر هذه الجريمة البشعة التي ارتكبها هؤلاء الوحوش مساء أمس في جبل الشعامبي ضد 9 من جنود جيشنا الوطني وقواتنا المسلحة الباسلة؟ أقول لكم إخوتي، لقد طفح الكيل، لقد طفح الكيل وفاض السيل وبلغ السيل الزبا. ما حدث بالأمس سوف يغير المعادلة بأكملها، سوف يغير المعادلة بأكملها، لأن ما حدث بعيد كل البعد عن الإسلام وعن المسلمين، بعيد تماما عن ديننا الحنيف وتقاليدنا التي ورثناها جيلا بعد جيل منذ أكثر من 14 قرنا. كما قلت لكم، نحن مؤمنون بالرضاعة، مؤمنون ومسلمون بالفطرة، ولا نحتاج لمن يعلمنا ديننا الحنيف. وهؤلاء الذين جاءوا إلى تونس من وراء البحار، هؤلاء المجرمون الذين أرسلتهم الدوائر الاستعمارية، وهنا يجب أن أكون واضحا معكم، لأن القرارات التي ستتخذ هذا اليوم وهذه الليلة
سيكون لها مداها الخطير، لأننا لن نصبر بعد هذا اليوم إطلاقا على ما يحدث. أقول لكم صراحة إن هذه الفعلة الشنيعة وكذلك الجرائم الأخرى التي ترتكب في تونس وارتكبت منذ قيام الثورة إلى هذا اليوم باسم الإسلام، والإسلام براء منهم تماما ومن هؤلاء، تلك الجرائم يتحمل مسؤوليتها البيت الأبيض الأمريكي، إدارة أوباما، ويتحمل مسؤوليتها أيضا، تتحمل مسؤوليتها الحكومة البريطانية، وتتحمل مسؤوليتها أيضا بعض دول الخليج، وعلى رأسها دولة قطر. ما كان يحاك وراء الكواليس منذ سنوات عدة لتونس ولغيرها من البلدان العربية، كانوا يخططون منذ منتصف العشرية الماضية لبث الخراب والدمار في البلدان العربية مشرقها ومغربها باسم مساعدة الديمقراطيين وإنشاء أنظمة ديمقراطية بين قوسين في المغرب والجزائر وتونس وليبيا ومصر، وكذلك في سوريا والعراق ولبنان وغيرها. تلك الترهات التي كانوا يروجونها وكانت تنطلي على الكثير ممن كانوا يسمون أنفسهم بمعارضين، والذين باعوا ذممهم للشيطان الأكبر، الذين رضخوا والذين تواطؤوا مع الاستعمار الغربي، مع أمريكا وبريطانيا بالدرجة الأولى، اللتان تقودان هذه الحرب الصليبية المقنعة بعباءة إسلامية، تقودان هذه الحملة ضد الأمة العربية والأمة الإسلامية، وتريد من ورائها أن تشتت هذه البلدان المشتتة والمجزأة أصلا بعد أن جزأتها في سايكس بيكو، تريد أن تجزئها وتقسمها أكثر، وتريد أن تزرع فيها الفوضى والاقتتال والفتنة بين أبناء البلد الواحد، لكي تستطيع هي بريطانيا وأمريكا الأم وابنتها. لا ننسى أن بريطانيا هي التي صنعت أمريكا، وبريطانيا هي التي صنعت ما يسمى الآن بإسرائيل. من يقول بريطانيا يقول أمريكا، ومن يقول أمريكا يقول إسرائيل. هذا الثالوث أمريكا وبريطانيا والكيان الصهيوني، هو هذا الثالوث الذي يعبث اليوم بمصير الأمة العربية، بمصير الشعوب العربية من محيطها إلى خليجها، ويريد أن يحولنا إلى دويلات وممالك طائفية على غرار ما حدث لملوك الطائف في الأندلس، حتى يسهل ابتلاعنا دويلة بعد أخرى، وحتى يستطيع هذا الثالوث القذر، الثالوث الصليبي المتصهين، يستطيع أن يحتل بلداننا ويفنينا كما أفنوا الهنود الحمر في أمريكا. مخططهم من وراء زرع الفتنة والاقتتال بين الإخوة هو أن نقضي نحن بأنفسنا على أنفسنا، ومن تبقى منا، هذا على افتراض أنه سيبقى منا البعض، سوف يجهزون عليهم. الاستعمار الأمريكي البريطاني الجديد هو استعمار إحلالي، وليس مثل الاستعمار الفرنسي أو الاستعمار الذي عرفناه في القرن الماضي. هذا استعمار إحلالي، لا يريدون الشعوب أن تبقى، بل يريدون الأرض، يريدون أن ينزعوا منا هذه الأرض، وأن أبقوا منا على بضعة قبائل بين قوسين سيضعونها في الصحراء ويسيجونها بسياج كبير ليأتوا بالسياح ويقولون لهم هؤلاء كانوا من الشعوب البائدة، من الشعوب البائدة، أبوريجينيز.
هذا هو مخططهم، ليس حبا في الإسلام. يساندون الإخوان في مصر، ويساندون النهضة في تونس، ويساندون كل التسميات الأخرى التي تعتمر بعباءة الإسلام، بعباءة الإسلام. والإسلام كما قلت لكم براء تماما من هذا المخطط اللعين. وما شاهدناه، أعود إلى تونس الآن، لأن كما قلت لكم في مداخلاتي السابقة، مصيرنا مشترك. مصير مصر مرتبط بمصير تونس، ومصير تونس مرتبط بمصير مصر، ومصير تونس مرتبط بمصير المغرب، ومصير الجزائر، ومصير ليبيا. نحن أمة واحدة وشعب واحد من المحيط إلى الخليج، وسنبقى كذلك إلى أبد الآبدين. كنا ونحن الآن وسنبقى إلى أبد الآبدين أمة واحدة لا تتجزأ، لا تتجزأ. وحدة الأمة ضرورة حتمية، ومن يقف ضد وحدة الأمة إنما إنسان تافه لا يفهم التاريخ ولا يعرف الصراع الوجودي الدائر في هذا العالم، وهو صراع الكتل العظمى. أوروبا التي كانت تتقاتل بالأمس، فرنسا وألمانيا وهولندا وبلجيكا وبولندا وغيرها، على مدى قرون، لغات مختلفة وديانات مختلفة وحضارات مختلفة ومعمار مختلف. أوروبا هي قد توحدت. بدأوا باتفاقية الفحم والفولاذ بين شارل دي جول وكونراد أديناور في بداية الستينات، ثم بالسوق الأوروبية المشتركة، وجمعتهم المصالح. والآن الاتحاد الأوروبي برلمان ومجلس وزراء، وقريبا جدا ستسمعون بجواز سفر أوروبي موحد، جنسية أوروبية، بالرغم من اختلاف لغاتهم لا يفهمون بعضهم بعضا إطلاقا. 27 دولة ولا واحد يفهم الآخر، وحضارات مختلفة ودينات مختلفة، لكن المصلحة الوطنية لكل دولة، ومعرفتهم بأن لا بقاء للضعيف في هذا العالم، لا بقاء لشعب ضعيف في هذا العالم. هذا العالم هو عالم تكتلات كبرى، ومن ينزوي يحاول الانزواء مصيره الفناء. من يحاول الانزواء مصيره الفناء. ونحن كعرب، كأمة عربية، لغة واحدة وتاريخ واحد وديانة واحدة. وبريطانيا وفرنسا عملوا علينا فيتو في ساكس بيكو، قسمونا حتى نتوحد. ثم بريطانيا احتلت فلسطين وغدرت بالعرب في الثورة العربية الأولى، يعني ما أشبه الليلة بالبارحة. ما نشهده اليوم أشبه ما يكون بما يسماه الإنجليز بالثورة العربية الكبرى، حينما خدعوا الشريف حسين وأخرجوا الأعراب البلهاء من الجزيرة العربية بقيادة العميل الإنجليزي الذي تعرفونه جيدا، والذي صلى بهم وقادهم إلى المعارك، ضد العثمانيين، ضد الأتراك، لكي يخرجوا الأتراك من الجزيرة العربية ومن بلاد الشام. ثم دخل الجنرال إدموند ألمبي على رأس قوة بريطانية تعدادها آلاف الجنود البريطانيين إلى بيت المقدس، ثم ترجل، ركب فرسا، وبعدها ترجل في القدس، وقال قولته الشهيرة آنئذ في 11 ديسمبر 1917، قال قولته الشهيرة: اليوم فقط انتهت الحروب الصليبية باستعادة بيت المقدس. يعني شوفوا الحقد الصليبي الكبير على العرب والمسلمين. صلاح الدين الأيوبي طردهم منها شر طردة، وبالرغم من ذلك كان حليما، وقد ودع ريتشارد قلب الأسد في ميناء عكا وأكرمه، وقال له: لا تفكر مرة أخرى في العودة إلى بلادنا.
وقد دخل ألمبي في ديسمبر 1917 ليقول: اليوم فقط تحررت البلاد المقدسة كما يسمونها، واليوم فقط انتهت الحروب الصليبية. ثم كانوا يعرفون أنهم لا يستطيعون البقاء في تلك المنطقة إلا بابتداع أسطورة، فقد خلقوا أسطورة عدلوها، وهي أسطورة عودة اليهود المبعثرين في جميع أنحاء العالم. حتى الحركة الصهيونية هي بضاعة أوروبية طبعا صدروها لنا، لا دخل للصهيونية بالمنطقة العربية على الإطلاق. هي حركة نشأت في أوروبا نتيجة اضطهاد اليهود هنا في أوروبا، وطبعا ركب الإنجليز على هذه الحركة وصدروا لنا يعني قطعان الصهاينة من كل مكان، ودعمهم بالأسلحة وبكل الإمكانيات، وقدموا لهم فلسطين على طبق من ذهب حتى يكونوا حراسا لمصالح بريطانيا بالدرجة الأولى، ثم مصالح أمريكا، لكن مصالح بريطانيا بالدرجة الأولى في المنطقة، وكذلك ليكونوا يعني حاجزا يفصل مشرق الأمة العربية، مشرق الوطن العربي عن مغربه، حاجز جغرافي. يعني فيتو علينا، عملوا فيتو على مستقبل الأمة تماما، فيتو على نهضتنا، فيتو على تطورنا، فيتو على وحدتنا، فيتو على كل شيء، على مصيرنا. والآن يعيدون الكرة مرة أخرى، يعيدون الكرة مرة أخرى في العصر الحديث، وجندوا لهم من العملاء والمرتزقة من كل مكان، من كل الدول العربية وخاصة من تونس. جندوا لهم مرزوقي العميل، جندوا المغنوشي العميل وعصابته، وجندوا يعني حتى داخل تونس، حتى إعلاميين داخل تونس. المخابرات الأمريكية شغالة كثيرا في بلادنا، يعني حضروا الميدان. وعندما قام شعبنا بثورته العظيمة المجيدة في 17 ديسمبر 2010 قفزوا على هذه الثورة، جاءوا بأعداد كبيرة، وفود كل يوم وفد جديد إلى تونس، وفد عسكري وفد سياسي من أمريكا، من بريطانيا، من فرنسا، من كل دول الناتو، كانوا يتقاتلون على تونس كل يوم لكي يتمكنوا من تنفيذ ذاك المخطط اللعين، وهو القفز على الثورة والسطو عليها وتمكين عملائهم بكل الوسائل. المليارات صرفت لكي يمكنوا حصان الطروادة الذي أدخلوه إلى تونس متمثلا في الغنوشي وعصابته العميلة، تمكينهم من السطو على الثورة التونسية. وهؤلاء لم يشاركوا إطلاقا في هذه الثورة، يتحدثون الآن عن الشرعية. أي شرعية يتحدثون عنها؟ أنتم سراق. هل السارق شرعية؟ متى كان للسارق شرعية؟ في أي شيء سرقها؟ أنتم سرقتم ثورة بكاملها وتتحدثون عن الشرعية. المفروض أنكم في السجون، المفروض أنكم في المشانق، المفروض أن لا تطأوا أرض تونس، وأنتم قد غدرتم بها وغدرتم بهذه الثورة وسرقتموها، وتطوعون هذه الثورة وإنجاز الشعب التونسي تطوعونه لماذا؟ تطوعونه لأسيادكم الذين يريدون أن يزرعوا فينا الفتنة والتقاتل بين الأشقاء. والآن تقتلون جنودنا بليل بغدر، يجعل جبل الشعاملي. أقول لكم كفى. اليوم أتوجه إلى جيشنا وقواتنا المسلحة الباسلة، وأتوجه أيضا إلى كوادرنا في الأمن الداخلي وفي الشرطة وفي الحرس الوطني في تونس، وأقول لهم الآن حانت ساعتكم أيها الرجال، اليوم حانت ساعتكم أيها الأبطال، واليوم يجب أن تتحركوا في أسرع وقت لإنقاذ تونس. دولتنا تغرق، فانهضوا واخرجوا. اليوم تخرجون لكي تمسكوا بكل الأمور في تونس. عليكم أن تتحركوا، وهذا واجبكم وطني. لقد أقسمتم على حماية تونس وحماية أمن تونس من أي تهديد خارجي أو داخلي. نحن دخل الاستعمار إلى عقر دارنا. المسألة ليست
ليست مسألة إسلام أو مسألة نظام جديد وديمقراطية، ما أبعد هذا عن ذاك. نحن نطالب بالديمقراطية، شعبنا نهض وقام من أجل الكرامة والحرية والشغل، وكذلك قام من أجل أن يكون هناك قدر من الديمقراطية في بلادنا، وديمقراطية صحيحة. أمريكا لا تريد لنا ديمقراطية، وقد شاهد من أهلها. نعوم تشومسكي قال في مقال يعني تقريبا قبل شهرين: أمريكا أخشى ما تخشاه أن تكون هناك ديمقراطية في تونس أو في مصر أو في أي بلد عربي. أخشى ما تخشى أمريكا. يدجلون علينا، يكذبون علينا، لا يريدون لنا ديمقراطية، لأن لو كانت هناك ديمقراطية هم يخشونها، لأن ستمكن الشعب من التأثير على القرار السياسي، وعندئذ لا يستطيعون التطبيع، لا يستطيعون إرضاخ أو تركيع أي شعب عربي لمشيئتهم. هم لا يريدون الديمقراطية، هم يريدون تنصيب أنظمة عميلة لهم، يريدون أن تكون مرتزقة يأتمرون بأوامرهم ويوجهونهم كما شاءوا بالتليكوماند كما شاءوا. نظام ديمقراطي في تونس خطر عليهم، نظام ديمقراطي في مصر خطر عليهم، لأن الشعب سيمسك بناصية الحكم عن طريق التأثير على القرارات السياسية، لأن الديمقراطية ستمكن الشعوب من تقرير مصيرها. ويا حبذا، نحن نريد نعشق الديمقراطية، نحن ديمقراطيون حتى النخاع، لكن أمريكا لا تريد لنا الديمقراطية. أنا أقول للغرب وأقول لأمريكا: اليوم حانت ساعة الجد في تونس. جيشنا سيخرج وقواتنا المسلحة ستخرج لتحرير تونس من براثن الطغيان والاستعمار، من هؤلاء الوحوش الذين يقتلون أبنائنا في الجبال ويقتلون أبنائنا في المدن، والذين يهددون سلامة تونس وحريتها واستقلالها. وأحذركم بأن تتدخلوا أو تفكروا في التدخل في تونس. نحن أبناء هذا البلد، وأحرص منكم وعلى غيركم على مصلحة بلادنا. وأقول لشعبنا التونسي العظيم: اليوم يومك يا بطل، اليوم يومك يا بطل، فاخرج عن بكرة أبيك وحرر ترابك من هذه القاذورات. تونس عزيزة غالية علينا جميعا، حرروها، وجيشكم معكم، قواتكم المسلحة معكم، الشرطة معكم، والحرس الوطني معكم. والخزي والعار للعملاء والمرتزقة، الخزي والعار لهم. تحيا تونس حرة مستقلة أبد الدهر، تحيا تونس حرة مستقلة أبد الدهر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.